1644، 1645، 1647. ديمبيلي، اش كدير؟ كنسخن اشي، كنتريني. غدا راه لاعب على ال ballon d'or وحنا ما نلعبوش معاكم. تلعب معانا انت شديت، وانا راه ديت داك القدم الذهبي. لا ما واكلش ولد عمي. غدا ان شاء الله اموتوا معانا، خلينا نضربوا السباليو. ياو ولا ضربناهم انا اش غدي؟ غنطلعوا لل finale العيان، وغتلعب في ال finale. ومالك اش بغيت؟ رن الحسن ديمبيلي، اشنو واجد؟ انت منين كتخرج؟ منين؟ من هنا. المهم شي غدا ربحتونا وحلال عليك ال ballon d'or. اسمع هذاك الباروش، انا غنقبل التحدي ديالك، وشي غدا ربحتونا ما تسمينيش الدبانه. ايوا اسمع الدبانه، شي ال ballon d'or راه خصني ناخذها انا ولا رافينيا، اللي العام كامل حنا كنتقاتلوا. واش ديتو ال Champions League؟ لا، وحيد من قدامي. هاي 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 هاي، على الشرفة بركي كيتشاواو لي على ال ballon d'or. واش نتوما عارفين القانون ديالها ولا لا؟ تا اش من قانون؟ تتا تسنى لا صحافي تيجي يصوت عليا، ولا ما كانش كيحملني انا، انت علاش ما غيحملكش؟ علاش؟ وانتوما امتى غتوليو تحملونا حنايا؟ حنا ما نفرخوش البشر، ما تشوفوش فينا واحد شوية حكيمي؟ ما كاين لا حكيمي لا مولاي بويه. وريني شي واحد احسن مني هاد العام، وريني نتايا. وانا عشيرك حكيم، ولا واقف قدامي؟ صافي شعلت البوله الحمراء، عاد قدامي. واش حنا ما نستاهلوهاش؟ استاهلها الله يا ودي، استاهلها حكيمي. ولكن راه اللعبة كاينه في التصويت، واللعبة راه فيكم نتوما المهاجمين مدورين بعضياتكم. عايد عليا غاشا حكيمي، ما تقدر ديها حك غدي ما غتثبتني. انت راه ماطئ المروك، وانا سير تثبت فيني. وكوني يا ودي حكيمي، تصدق انا وانت مرشحين، لو ما كتبتهاش انا ان شاء الله حتكتبها انت. انت باقي طامع. سير محمد صلاح، سير محمد صلاح، سير رجع ملي جيتي، سير واخبارها في راسك.